يونس، انا ماشي غير انا اللي راني زعفان، كاين بزاف ناس راهم زعفانين من واش راهم يشوفوا، من واش راهو يصرى. L'Algérien فيه شوف، l'Algérie كامل c'est un paradoxe, c'est une contradiction. L'Algérien في حد ذاته c'est فيه beaucoup de contradictions، راك فاهمني؟ كاين ناس تلقاهم ينقوا، كاين ناس تلقاهم يزبلوا. واش يقول لك؟ je crée de l'emploi. كاين ناس راهم يخدموا بالعاني، راهم يخدموا، ils sont faits spécialement باش صح. ينقوا. يقولوها؟ Bah oui. Bah, j'ai C'est- rencontré des gens qui te disent je crée de l'emploi C'est grave. pour ces gens-là. Oui, C'est grave. Normal, يقولوها يقولوها. C'est grave. اسمح لي، انا mon coup de gueule تاع اليوم c'est pas واش راني نشوف في les réseaux sociaux ولا واش راهو يتبارطاجا، على كيما هذيك la vidéo تاع الحوت اللي شفناه empoisonné كامل مات طلع للفوق، ولا كاين ناس، وقسما بالله يا يونس ما رانيش نزيد عليك حتى كلام زايد، ولا كاين ناس بزاف ترمي زكاره برا. C'est des parents اللي شفتهم بعينيا ياكلوا، يكرفسوا السمو ويرموا في l'autoroute. شفناها شحال من خطره، يكمل le paquet تاع الدخان تاعو يرميه من الطاقه. Genre c'est un geste, c'est un réflexe، او كمل طب طب يرميه، c'est un réflexe. Alors علاش هذاك le réflexe ما ديروش في الطوموبيل تاعك؟ وين نخليها في الطوموبيل؟ علاش ما زيتوني لا يا خو، ما نرمي برا خير، c'est bien, non؟ علاش هذا ما مثال حي، يعني واحد يرمي يعني même قرعه تاع الماء نرميها من voilà. الطوموبيل. قرعه ما، sachet. انا اختار قلقني صاحبي، قريب رميته، بعد فكرت la pollution، لا لا. انا ما فهمتش هاد les gestes هادوما اللي راهم يديروا، est-ce que يديروهم في ديارهم؟ تجي تاكل وترمي. Est-ce que دوكا انت راك قاعد مع داركم غير تكمل زعما قرعه ما ترميها هكا في والله الصالون ولا ترميها في لا، لا. ما يديروهاش. لا لا يا خو، انا نبزق في salle à manger juste هكذا يا خو. Mais ولا غير des fois je me بيتك demande تخليها والله غير des fois je me يعني. demande. شوف، إيه. طلعت، شوف شحال من خطره نخرجوا bivouac مع صحابي، نروحوا Oui. Des fois الجبال للفوق كاع، يبقى كي نوصلوا لل sommet نلقاو الزبل هكذاك محطوط. الناس كي تروح تخرج، كاين des familles يخرجوا يحوسوا على des coins propres. صح. D'accord، راكو يحوسوا على des coins propres باش يقعدوا فيهم، يصطالوا فيهم، غير يخرجوا يخلوهم هكذاك. Oui. نقولها ونعاودها، c'est des familles, oui, c'est des familles اللي يزبلوا، c'est des jeunes, c'est des enfants, parce que علاش هاد le geste هذا؟ لو كان ما شافش l'enfant، شاف باباه ولا يماه ولا عمته ولا خالو يديروا، ما يديرهاش. لو كان زعما l'enfant هذا ولا le jeune رمى زبل ولا وعيطوا عليه يضربوه، ما تزيدش تعاود هاد اسمه. Donc à partir d'aujourd'hui راح تولوا تشوفوا زيتوني يخرج لكم partout، اللي يخمم يرمي شكاره ولا يخرج له زيتوني. أنا البارح واش راك وين دير؟ تكونوا واش راك نخرجوا. دير؟ لا لا، انا البارح واحد l'enfant في عمره واحد 3 4 هكذا، Oui. كنت جايز ميسوني بال vélo، راني جايز، وش يدير؟ 34 في عمر 3 l'enfant. 3 4 صح. 3 هكذاك، 3 4، كمل كلاس الزريعه تاعو، دار لها هكا، دار لها هكذا من الطاقه، شنو باينه، دار لها بك، رماها. ما دارش. قلت له طاحت لك sachet، دار لي قلت له اسمع، هكذا قدام باباه راه يسوق وكانت circulation، قلت له عيب عيب تاكل وترمي من الطاقه. انا c'était un message pour sa maman et son papa اللي كانوا معاه. ما قالكش واش دخلك؟ تبكموا، ما صابوش ما يهضروا. Oui. كملت بال vélo تاعي، خليتها لهم هكذا. Parce que خرج لهم زيتوني. خليتها لهم هكذا. حضرت شحال من خطره الناس تاكل وترمي برا في les terrasses. اسمح لي، غير كيما كنت خارج من داري في ديدوش، c'était un vendredi, je me rappelle super bien. عندك دار في ديدوش زيتوني؟ Je me rappelle، انا ولد حومتك، je me rappelle super bien. Le vendredi, le vendredi, je fais beaucoup de gens de la nouvelle génération, beaucoup de gens qui ont à peine 20 ans, رافدين des sachets وينقوا. ينقوا. راك فاهم؟ Parce que علاش؟ On a donné une belle image. On a donné une belle image à l'international. جايزه وحده في عمرها واحد 50 60 سنه، ما على باليش واش دارت، حبه ولا باس بها، ماشي زعما مريضه ولا، حبه banane هكذا قشرتها رماتها هكذا، رماتو وكملت حبه banane. انا كي شفت لها، mais c'est incroyable واش دارت. شوكه. غلقت فمها هكذا وحكمت الحبة banane، كرفستها وكملت، طلعت حشمت. ما حبيتش نبهدلها قدام الناس parce qu'il y avait du monde. حكمت الحبة banane هكذا رماتها. علاه؟ صح. علاه après تقولوا بلي نتوما les gens اللي وسختوا الجزائر، après تحبوا تروحوا l'Europe parce que l'Europe مقيه، توسخوا في بلادكم. عيب عليكم، اترباو، نترباو كاع. Si vous demandez les gens باش يتنحاو كاع واسمو، ما نتوما تزيدوا تنحاو معاهم كاع. اترباو، parce que الجزائر هادية تقعد مسخه الا قعدوا فيها des gens مسخين كيما نتوما. انا تغيدني عمري، وقسما بالله غير تغيدني عمري كي تشوف ساشيات مرميين في وسمو، نحب نخرج من عقلي. علاه؟ صح. علاش حتى يجي البراني يضحك علينا؟ دارها الشيطان، دارها الشيطان. اسمح لي زيتوني. انا ما تقلقش، ما تقلقش، انا نروح، ما تقلقش. Non، انا نتقلق، خليني انا هكذا داير، انا شوف كي نشوف هاد les gestes نتقلق. نعم. اسمح لي زيتوني، بصح حنا ما نعموش برك. ما نعموش. لا لا لا، ما نعموش، ماشي كاع هادو، c'est des exemples. Justement، ما عممتش كاع، parce que كاين beaucoup de gens اللي ينقيو، كاين beaucoup de gens اللي نقيو مور ناس واحد اخرين. كاين هذوك les gens اللي راهم ينقوا في الزبل مساكن، à chaque fois تلقاهم تحلت يدو، تلقاه مسكين تخلوه الميكروب. صح. علاه بصح دايرين، شوف زعما نتقدموا، راهم يديروا زعما des sacs spécialement pour ال plastique, spécialement pour الزجاج، non، تلقاهم رامين في الارض، رامين داخل n'importe quoi. علاه jusqu'à quand نقعدوا هكذا حنا les derniers؟ Jusqu'à quand نمدوا une mauvaise image؟ علاش انت الا انت موسخ في ذاتك وسخ في دارك، ما توسخش في الزنقه. يقول لك non تاع الدوله، non تاع الدوله، ça dire نوسخ، ça dire نمشي نرمي، ناكل، نكمل ساندويتش تاعي، يبقى تاكل الراش dans ce cas-là. Eh ben شوف، انا je suis d'accord كاع، انا je suis d'accord معاك على كاع واش قلت احمد زيتوني. كان في حاجة واحدة برك مانيش d'accord. crise. قلت باللي كاين ناس في ديارهم ما يوسخوش. Eh ben صدقني كاين ناس اللي تاكلين على يماهم تاني في الدار. يرمي مغرفه، يرمي عفسه، يرمي طبسي، يرمي حوايجو. تاكل بلي كيما هي اللي تنقي ولا اختو اللي علاش هاد تنقي. le réflexe ما يبدلوش؟ عيب. صح، اسمح لي، علاش هاد le réflexe تاع يرمي يبدلو؟ يرمي في طوموبيلتو، يحكم un sachet يحط فيه، كي يروح la plage، كي ما ينوض، كي ما يلقاها مقيه يحوس، كي يجي نحوسوا على بلاصة مقيه، نشوفوا كاش بلاصة هكذا في les rochers. C'était le coup de gueule تاع احمد زيتوني. Je suis d'accord, je valide واش قلت. انا ما باش يدير l'équipe ثاني و validé واش. Non, vous êtes d'accord بلا مزيدكم. Je valide, Oui, je valide, je valide واش قال زيتوني، je valide واش قال زيتوني sur tous les plans. انا je m'en fous انا في دارك ce que tu fais, ce que tu ne fais pas, ça m'importe peu, mais برا c'est un lieu public، مكان عام، معناتها يخصنا كامل. Vous savez, هاد la vidéo اللي خرجت récemment على الحوت، c'est une vidéo qui m'a beaucoup marqué parce que واحد العام هكاك، ça fait 2 ans, j'ai essayé de faire de la plongée sous-marine. Pour moi, c'est quelque chose de féerique, de plonger, تشوف الحوت من تحت et tout. Et la première fois que j'ai plongé, c'était juste horrible. C'est juste horrible de voir وين راهو عايش هذا الحوت وكيفاش راهو عايش هذا الحوت. Genre تلقى لقيتي les caleçons. Au fait, tu trouves تلقى صباط. مليح، حيوان القرصون. تلقى ساشيات، تلقى هذوك les emballages تاع بكري، البايط تاع الهريسه تاع الاخر تاع بكري. C'est juste, exactement, c'est juste، اسمح لي زيتوني، c'est juste incroyable ce qu'il y a à l'intérieur et pas que ça. كاين هاد la pollution اللي تجي منا حنا نرمو زبلنا. كاين un autre type de pollution, la pollution كيما par exemple الصياده، كيفاش يصيدوا بال dynamite. Par exemple, il y avait واحد l'endroit اللي جاي كاين يعيطوا له l'aquarium de Dieu، جاي في تيبازا. C'était tellement beau, tellement joli, avec vraiment tout type de poissons. كانوا يروحوا يطرطقوا الديناميت تما. Maintenant, c'est شغل تقدر تقول c'est désert, quoi, c'est vraiment désert. Très bien, très bien. نعرف انا حاجه تقول هذا احمد زيتوني. وشنو هي la solution؟ La solution. هذا اللي حبيت نقولها. نترباو كاع، #نترباو كاع. انا هذه تاع نترباو كاع في le monde virtuel ما تهمنيش، انا تاع نترباو كاع. لازم يكونوا قوانين احمد. Voilà, par exemple. ترمي تخلص. Voilà, parce que علاش الجزيري والعربي en général يتمسلوا تجيبو يتربى؟ Parce que لو كان يروح l'Europe يرمي هكذا بركار كشي يرفدوه. اسمع. شوف كيفاش يخلص pénalité. قول العربي والقبايلي ثاني، دوك يزافوا علينا العربي، يقول لك كيفاش. لا لا يونس. C'est tout le monde، كاع les Algériens لازم ينقاسوا للجيب احمد زيتوني كيما قلت. لازم يتبهدلوا، لازم الناس الاخرين تبهدلهم، كي يشوفوا يرموا يبهدلوا. معليش. انا اسمح لي، t'as vu la caméra cachée اللي داروها une fois, je sais pas quelle بلاد، واحد يمشي هكذا ويرمي قرعه. T'as vu la réaction تاع الناس كيفاش كانت؟ La réaction تاع يبهدلوه directement: oui monsieur, c'est quoi ça, direct. C'est vrai, c'est vrai. هنا ماذا بيا نشوف une expérience sociale هكذا. كاينه، تدخل sur internet تشوفها. عندنا رئيس بلديه الجزائر العظمى، اذا تقدر تتدخل حول الكلام اللي داروا احمد زيتوني وال coup de gueule اللي قالوا. السلام عليكم السي احمد. احنا باش على هذه يعني الفضلات اللي رانا نرميو فيهم، احنا ماذا بينا كاع نرميو الفضلات على خاطر باش يعني الناس تخدم. نعاود نولي الكلام تاعك الاخ زيتوني، يعني الى ما شفت الفضلات هذا يضرنا visuellement, je parle visuellement, côté visuel. Donc ارمي الفضلات، ارمي الساشيات، كاين اللي يرفد يا اخي. والدراري ماذا بك ما تخلعهمش على خاطر نخلعهم. سامحني. انا نخلعهم حتى يترباو. زيتوني، انت كي تكون بال vélo راك en position de force على خاطر السيد راك في l'autoroute وحنا رانا في cortège كبير يا اخي. كي تكون بال vélo انت تقلع له باباه كي يحب يضربك، donc انت جاقماقو كبير اخ زيتوني. المهم زيتوني راح تلقاوه في الاكشاك متوفر، كل ما ترمي شكاره يخرج لك زيتوني بيبيت بيبيت اوغا. Bon، يعطيك الصحة سيد المسؤول على هذا التدخل الرائع. اخ صابر شريف، انت قالوا لي تبزق. Désolé, je suis un peu emporté، عيط شويه. تبزق في الدار. نبزق؟ تبزق في الدار. لا لا، ندير حاجة واحدة اخرى. وعلى بالك فيه l'acide وما يتنحاش. نقول لك حاجة زيتون، اسمح لي زيتوني، والله هضرت هضره شابه قبيله. Si الانسان حتى يتزوج باش يعرف القيمة تاع يماه، راك فاهم؟ صح. قبيلة واش قلت على تنقي وما تنقيش كذا، تتنظم خويا. صح والله. والله ما عندها دخل، والله ما عندها. ما تزوجش انت زيتوني، حنا واش دخلنا فيك؟ ناسم ناسم، اللي مقي في ذاته ما يسناني. كاين ناس كبروا بلا والديهم، كبروا بلا يماهم، وتلقاهم مقيين وينقوا. C'est pas une excuse. حنا عينا من هاد les excuses parce que منا non اتربى اتنقى. Tout simplement. En tout cas يعطيك صح. إذا كاين طبيب هنا. ال sujet هذا كان لازم يتنهضر عليه بهاد la façon هذيا وبالزعف هذا، والزعف تاعك ماهوش تمثيل ولا زعف تاع الصح. Mais كرهنا من هذيك على بالي بليك. نهضروا ب diplomate، ما نهضرش diplomate، اتربى اتربى باش تنقى.